Qualité ماشي بحال قبل، حيت طفى ليا التليفون وطفى ليا ال power bank، حيت صورت بزاف وكان déjà مديشارجي لي واحد شوية في الاول كنهضر به. المهم خديت برجر. ديك الماكلة ديالهم صراحة انا pas trop ماكله ديال ماليزيا. ديما كناخذ نفس الحاجة، الدجاج. المهم هذا triple مع شنو cheese شي لعيبة. Pas mal. خبركم ماشي بحالنا في الساندويشات ولا شي. حار. بداو تحداو كيحطوا لك هادي، هذا راه الحار، راه ماشي كاتشاب. دابا انا صراحة جيت لهنا باش نشارجي، حيت فاش كنت جاية كنشوف هنا فاش كنت جاية بانت لي Little India قريبه هنايا، بدات جاية هنايا واخا عيانه صراحة ما تنقدرش نبقى بزاف في الزنقة. هادي واش ناري كريمة. ضبعه حماره، انا حماره. فهما ديما تنقول لهم bye لا bye، هما عرفت حتى ب l'anglais. هي راه خصك دير لها بحال هكا تشرب من هنا. وقلتها كنت كنقول دابا هاد اللعيبة طالعه واقيلا خصني نشرب منها، ولكن ما فهمتش مسدود داكشي. حمارة بودنين. وليت بناتي قبالكم كل نهار تنقول اليوم غنحبس الموناض، ولكن مع هاد الصهد ما يمكنش. بالكم هاد الساندويتش عندهم كبير. المهم اللي بغيت نقول لكم راني دفعت الكيطه autorisation باش ندخلو كوريا. غنمشيو في يدي الله، حيت واخا عندك l'autorisation واخا قبلوك هما اللي ال service immigration كيبقى l'agent d'immigration في المطار باش يخليك تدخل ولا لا. واش قالت ليه هي ديك ما شقاتليش يقدر يرجعوني. بغيت نقول لكم هذه راه المحطة ديال KL Sentral. راني رجعت من Batu Caves ودخلت البرجر كين كليت. نطلع، اسمحوا لي التليفون. ها هو المول سميتو Welcome to NU Sentral. نطلعوا غير باش ما تدوخوش، هذه راه المحطة ديال KL Sentral وسط المول دايرينها لتحت. المهم عاوتاني كنت غنضارب مع واحد agent sécurité، حفظ الله جمعت راسي. يامازاكي هادو اش كيديروا؟ واقيلا بحال c'est boulangerie. نشوف اش كيديروا. انا راه يلاه تغديت دابا، دخلت لهنا غير باش تكون عندكم فكرة على الاثمنه ديال بحال هادشي ديال ال goûter ولا الفطور ولا هذا، حيت هادشي راه ترجعت يعني حتى العشية حتى لداك الجوج ولا الثلاثة دابا. Pour avoir une idée، بحال هذا تقريبا شي 7 دراهم كرواسون. هذا pain fromage تقريبا واحد 9 دراهم كل 10 دراهم. كيبيعوا بيتزا تقريبا 10 دراهم. هاد اللعيبة اوريو تدير ب7 دراهم تقريبا. المهم نتوما راه عارفين الاثمنه. هذا 13 درهم pain de mie. نتوما تشوفوا الاثمنه وقسموا ضربوا بجوج. Faux amandes تخيلوا with almond. نديها نشوف. شوفوا هذه garlic baguette بال garlic ولا خبز سميتو رخيصة 2 دراهم و80، 2 دراهم و80، 5 دراهم. ما عرفت ما فيا ما نشري دابا انا حيت واكله ما بغيت والو. ما شفتو شادين الصف على هاد اللعيبة. شوفوا والو فيه الصوتيس باقي الحال. نري هذا وقيلا كوري بلاتي نشوف، حيت كنعرف هاد الماركة. هو هادو داك les tender دجاج مقرمش chicken tender 11.90. هي شحال؟ حسبوا معايا 23 درهم، نقول 25 درهم بحال هكا. ويلي زويون. طلعت هنايا والله الا دزت من هنا قبيلة ما ديت ما جبت. المهم سمحوا لي على ال qualité d'image لانه دايرة التليفون الاخر قديم ديالي. Victoria's Secret هذيك الماركة جابوني. لينجري اوه زوين هادي. ما داريش اثمنه. ما داريش les prix. وناري شي راه كبير. شوفوا جاتني الدوخه. اويلي مول مول مول. عاد شفت الفوق. واه ترى les étages. بعدا ملي قبيلة طلعت كنت باغا نشوفو شنو نشوفو داك ديال H&M راه هي ترى كاع les marques واقيلا. شنو كنا باغيين نشوفو؟ لاحظت هاد اللعيبات هادو تيكونوا بزاف في les malls. ما عرفت فين هو هذاك ديال راه Guardian معاه هذا ديال les produits de beauté. ناري داك Bath and Body Works تيعجبني انا داكشي ديال الحمام و les yes ها ما نداش في هاد الباسل. جا عندي بقى عليا تيخرب عليه فيديو. غنمشيو نشوفو داك ديال discount. عرفتو داك l'agent de sécurité عنده الزهر لقاني واكله. عرفتو كون جا هضر معايا وانا ما واكلاش. ناري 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 كره ضاربت معاه والله حتى كره ضاربت معاه. حيت بقى يخربق عليا ما تصوريش ما تصوريش تمالو ممنوع. ها هو غنطلع نطلعو. دابا يتبعني ديك ال sécurité نقول ما فهمتكش سطيتي هبلتي. ها الايفون اللي بغى يجي الايفون machines. عرفتوا شنو ندخل لديكاتلون نشوف واش بحالهم بحالنا. غير خصني نلوح هاد الزبل. ها هو الله. هاد القضية المشكل اللي كاين في كوريا ما كاينش les poubelles خايبة. تبقى شاد داك سميتو في يديك. ندخلوا للديكاتلون. المهم هذا هو داك Brands Outlet، ندخلوا نضربوا طليله.